السلام عليكم. اليوم إن شاء الله سنكون مع هيكل برنامج جافا بسيط. فهم هذا الهيكل مهم جدا كبداية صحيحة في لغة الجافا. بداية هذا الشكل العام لبرنامج جافا. هنتكلم بشكل بسيط عن المحتويات. أول نقطة ننوه إلها أن الجافا is case sensitive، يعني الكلمة تختلف سواء كانت بحرف small أو capital. يعني مثلا كلمة main هنا تختلف تماما عن كلمة main في حالة وجود حرف capital في البداية. في هذه الحالة لن يعمل البرنامج. أول كلمة في البرنامج كلمة public تسمى access modifier. الموديفاير تتحكم في مستوى الأكسس لأجزاء أخرى بالبرنامج لهذا الجزء من الكود. يعني كلمة public تحدد مستوى الأكسس لأجزاء أخرى في البرنامج لما يحتويه هذا الجزء من الكود. كلمة class تأكد على شغلة مهمة جدا، أن كل شيء في برنامج الجافا يكون موجود داخل كلاس. طب ما هو الكلاس؟ بشكل مبتدئ ممكن نحكي عنه أنه كونتينر أو الحاوية يحتوي على كود يحدد مسار البرنامج. طبعا نفس فكرة الكلاس الجايين من أصل لغات زي لغة السي وسي بلس بلس، لكن مع بعض الاختلافات البسيطة. ما بعد كلمة كلاس الكلمة الخاصة بالنظام في اسم الكلاس. اسم الكلاس غالبا في طريقة قياسية لكتابته، يبدأ دائما بحرف، ممكن كتابة بعد ذلك حروف وأرقام، طوله غير محدد. يفضل اتباع نمط ما يسمى الكامل كيس، يعني أول كلمة تكون بحرف كابيتال، المقطع الثاني أيضا يبدأ بحرف كابيتال. طبعا الأوبن بريس والكلوز بريس بكونوا ما يسمى بلوك. هذا بلوك رئيسي وهذا نستد بلوك داخل البلوك الرئيسي. طبعا الكلاس نيم في البابليك كلاس الرئيسي في البرنامج يكافئ اسم البرنامج. يعني لو كان الكلاس نيم هنا بهذا الاسم، يجب أن يكون برنامج الجافا بنفس الاسم مع الامتداد دوت جافا. شفنا سابقا في الدرس الثاني لما قمنا بعمل كومبايل للملف وتحويله لملف بايت كود، لاحظ نفس الاسم. طريقة التسمية يجب أن تكون موحدة. يعني لما نعمل احنا ملف جافا، اسم ملف الجافا يكافئ اسم الكلاس البابليك الأساسي داخل الكود. هذا مثال أكثر تفصيلا. في عندي نفس الفكرة، في عندي كلاس اسمه first sample، public class first sample. داخل public class في function أو method. طبعا في الجافا تسمى method. الميثود سابقا في السي وسي بلس بلس تسمى function. هذه الفانكشن أساسية لعمل برنامج الجافا. يعني لا يمكن برنامج الجافا أن يعمل بدون فانكشن المين، ويبدأ تنفيذ الكود من المين مباشرة. يعني ممكن يكون في عندي عدة ميثودز، لكن الجافا يبدأ بتنفيذ البرنامج من هنا، من هذا المكان اللي هو الميثود مين أو مين ميثود. طبعا الوايت سبيسز الموجودة عندي بهتمش فيها الكومبايلر. يعني لو حطيت أنا الأوبن بريس هنا أو هنا نفس الشيء، لكن طريقة تنظيم الكود تعتبر مهمة. كأي لغة إلها جمل، وكل جملة يجب أن تنتهي بسيميكولون. يعني هذا عندي جملة كاملة انتهت بسيميكولون. سيميكولون ينبه الكومبايلر بانتهاء الجملة. طبعا لو حطينا كارج ريتين، ضغطنا انتر عدة مرات، لا يعني انتهاء الجملة. يعني ممكن يكون جملة الجافا مكونة من عدة أسطر، لا يعتبر الكومبايلر أن هذه الجملة انتهت إلا بوجود السيميكولون. طب لو طلعنا على السطر هذا، في عندي system.out، هذا object يسمى object، وفي عندي period print line print new line، وفي عندي قوسين مكتوب welcome to 01 academy. طبعا الهيكلية الخاصة بالسطر هذا ممكن نوضحها بشكل أكثر تفصيلا.
إنه الجزء الأولاني يسمى object. الأوبجكت هذا system out يعني حسب ما احنا شايفين يقوم بطباعة، في عندي ميثود اسمها print line print new line أو print in new line welcome to 01 academy. طبعا سابقا في السي سي بلس بلس كنا نستخدم باك سلاش ان لكتابة او عمل سطر جديد، لكن في الجافا مباشرة ممكن نستخدم print line او print in new line مباشرة بالفانكشن او بالميثود الموجودة امامي. طبعا هذا الامر يقوم بطباعة هذه الجملة مباشرة على الكونسول. شكل الميثود في الجافا زي ما هو موضح امامي، اسمها وفي عندي قوسين، قد يكون في عندي عدة بارامترز او arguments او يكون لا يوجد، لكن يجب ان يكون هناك قوسين سواء كان في عندي argument واحد او اكثر او غير موجودة تماما. اخيرا حتكلم بشكل سريع على الكومنتس. الملاحظات في الجافا لها 3 اشكال. الشكل المشهور اللي هو وجود // نكتب الملاحظة في نفس السطر الخاص بكود الجافا زي هو موجود هنا. ممكن يكون في عندي لو الملاحظة فيها عدة أسطر ممكن استخدم الشكل هذا /نجمة وبعدين اكتب عدة أسطر من الملاحظات. النوع الثالث من الكومنتس اللي هو لإنشاء عملية توثيق بشكل تلقائي generate documentation automatically بهذا الشكل باستخدام /# وبننهيها بنجمة * و /. طبعا لا حاجة لوجود هذه النجوم، لكن غالبا IDE حسب نوعها ممكن تعمل اوتو جنريت لهذه النجوم. بالنسبة للتفاصيل التاجز الموجودة هنا هنتعرض لها في درس كامل ان شاء الله في اقرب فرصة ممكنة. من هيك بنكون احنا طلعنا او يعني شفنا شكل برنامج جافا بشكل مبسط. ان شاء الله يعني نلقاكم في دروس قادمة مع تفاصيل اكثر عن لغة الجافا. نراكم على خير.